من بعد تنزيدو التفاح الحامض اللي حيدنا له العظيمات، قشره د الحامض. طحنت العصير ديالي، ها هو كيجي زوين وصفيته، عصير منعش. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بغيت نشارك معكم عصير بالحامض والتفاح وسكينجبير طري. عندي هنا سكينجبير، اللي بغى يحكو اللي عنده مولينيكس طحن مزيان غير نقيه بحال هكايا ويديرو. سكينجبير، عندي قشره د الحامض تنحيد ليه القشره بلا ما تنحكو، تندير ليها ديك القشره الصفراء الفوقانيه، تنقشرها بحال هكايا صافي. تنحيد ليه داك الابيض وتنقيه ونحيد ليه العظيمات ونلوحو في مولينيكس ونزيد ليه الماء، كيجي غزال، كيجي منعش. كنتمنى تجربوه. هانتوما تنشدو غير القشره الصفراء تنحيدوها، تنغسلو الحامض مزيان ونحيدو داك بلا ما نحكوها نتعذبو معاها. تنحيدو ديك القشره الصفراء صافي، والحامضه تنحيدو لها داك الابيض كامل، نحيدو لها العظم ونزيدو التفاحه حتى هي تنقيوها نديروها في مولينيكس ونزيدو عليها الماء والسكر على حسب الذوق، كيجي غزال. اللي بغى يدير فيه واحد الوريقه د النعناع يديرها، اللي بغى يدير فيه شويه الزعتر طري. من بعد تنزيدو التفاح وداك الليمون الحامض اللي حيدنا له العظيمات وقشره د الحامض، نزيدو عليه الماء ونطحنوه ونصفيوه. من بعد ما طحنت العصير ديالي، ها هو كيجي زوين وصفيته، عصير منعش وزوين، كيجي غزال. هانتوما كي تيجي